لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان وأتم علينا شهر رمضان وشرع لنا ولعباده الأحكام التي تجلو بها الأحزان. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله خير ما رجع إلى الله وعبده بصدق وإخلاص وإتقان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. صلوات الله وسلامه على النبي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من اهتدى بهديهم واقتفى أثرهم وسلك مسلكهم أجمعين. أما بعد، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، إن يومكم هذا يوم عيد، يوم فرح وسرور، يوم فرح وسرور. هذا اليوم يوم عيدكم، فاتقوا الله تبارك وتعالى فيه، وأكثروا الطاعات والحسنات بعد انقضاء شهر رمضان. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا. وقال تعالى: ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن أعظم ما ينبغي لكل عبد أن يتحلى بصفة الاستقامة. فقال تبارك وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمات: قل لي قولا في الإسلام لا أسأل أحدا غيرك يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام ناصحا لذلك الرجل: قل آمنت بالله ثم استقم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، عليكم ببذل الأموال والإنفاق في سبيل الله تبارك وتعالى، فإنه سبب للفوز والفلاح. قال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. وقال عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: يا ابن آدم أنفق عليك. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى أوجب عليكم العبادة في جميع نواحي حياتكم. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. هذا ما أقول لكم، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة وأتوب إليه. إن الحمد والثناء والعزمة والمجد لله عز وجل، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن بالله ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله
صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، أكثروا الصلاة والتسليم على النبي الكريم حيث أمركم الله بهذا الخطب العظيم في القرآن الكريم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وخلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة، وعلى سائر الصحابة والتابعين والأتباع التابعين والأئمة المجتهدين والفقهاء المستنبطين وأولياء الله أجمعين، وارض عنا معهم بعفوك وكرمك يا رب العالمين. يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا حرز الزعفاء، يا كنز الفقراء، يا من زلت له رقاب الجبابرة، ويا من خزعت له أعناق الفراعنة، ارحمنا وارحم جميع المسلمين. اللهم انصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. آمين يا رب العالمين.